هذه حكاية قديمه، معناتها كنت مخطوبه و ça y est، معناتها باش نعرس وكل شيء. ما قاليش اللي هو joueur، ما في باليش، puisque انا ما نعيش في تونس، ما نعرفهمش les joueurs وما نعرفش وجوههم، معناتها ما جاش البالي جمله. شكون عندك الجرأة باش تقول؟ لا لا لا، نحترمه، هو ça y est معرس معناتها الراجل. ومن بعد شفته في coupe، معناتها نتفرج في التلفزة نشوف فيه هو قاعد يلعب. بالحق عندك اكثر من مليار في ال compte نتاعك؟ ما نحبش نقول. علاش؟ لا، حاجات هذا ما يقال في les coulisses. الحمد لله، انا كيف الناس وخير من الناس واقل من الناس. عندي الحمد لله فلوسي، تعبت عليها، قريت، خديت كريدي وانا صغيره، معناتها ما بديتش هكاك. وقتها انا نقرا faculté، نقرا في licence، وبعد كرهبتي وخديت كريدي وبديت اول projet نتاعي، معناتها الحمد لله عندي معناتها. اي، هل عندك الجرأة باش تقول قداش عندك في الحساب نتاعك؟ لا. لا، ما عندكش. non. فهمت. شنو المواصفات نتاع فتاة الاحلام نتاعك؟ مواصفات باهي، bon نحب معناتها انا ما نتبعش. برشا حاجة لازم يكون milliardaire، d'après ce que j'ai compris. voilà، هذه المواصفات الاولى، soit milliardaire. مليونير ما يسالش، مليونير. لا، مليونير ما عادش تعمل شيء. لكن نحكي على فلوس، ما نحكي على des milliards، sinon c'est pas la peine. والله العظيم لا، شو لا، انا كي نحب واحد لاباس عليه اما يبدا milliardaire، sinon c'est pas la peine. وصلنا l'étape هذه، s'il te plaît. شو انا نحب، اهم حاجة هو يحبني، اهم حاجة معناتها هو يحبني والباقي normal. bien sûr milliardaire. اذا هو يحبك يا مية وانت ما تحبوش، العلاقة ما تدومش راهو. يلزم فما تجاوب، فما زوز يحبوا بعضهم. بالنسبة لي انا وهذا يبان حتى في الدراسات، والناس كله والله ماذا بيا نتزوج واحدة تحبني وانا ما نحبهاش. مش معقول. لازم يا نحبوا بعضنا زوز يا ننظروا نفس الهدف، ما كانش ما تنجحش العلاقات. وهكا علاش برشا قضايا نتاع طلاق. يلزم حتى انت تحبي. عقلانية برشا. معناتها عرفت معناتها الزواج نتاع مصلحه. الحياة وكل شيء، نجم ن accepter انسان، معناتها مش لازم نحبه كالحب الاعمى وكل شيء. بعد يجي الحب، هو يحترمني نحترمه، نحس بعد يجي الحب عادي. تسمى يدللني. لا، ظاهره مادية معناها. مش برشا. لا ولا مش برشا، مش كيما يحكي، اما انا كيما البنات الكل. قالت نحبوا، المهم مليونير. mariage de raison، mariage نتاع مصلحه. المشكل اليوم نتاع مصالح، زواج المصالح. ما نتكلموش مع بعضنا معناها. يسميوه هذا زواج المصالح، وكثر منه برشا في تونس مع الاسف، وبرشا هيك علاش قضايا نتاع طلاق. احنا نحبوا زواج المحبة والاحترام والايثار والقناعه. مازال موجود الحب. طبعا. bien sûr. مانيش نشوف انا، معناتها انا جربت باش نحب موجود. ما لقيتش معناتها كالحب الكامل، نحسه كذبه معناتها الحب.